بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ما شاء الله اللهم زد فزد ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في خلق السماوات
الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان الله سبحان الله. الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله. في صوته ما شاء الله. بارك الله في عمره. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا كل دل انداز ویڈیو ماشاءاللہ ہن جا کے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا آمين آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ولا تخزنا يوم القيامة
كنا